السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في تمام صحة واحسن حال. النهاردة هنعمل معاكم طريقة القرص بالسمسم. معانا ربع كوب الا ربع من الزيت، معانا 1 بيكنج باودر و2 فانيليا، معانا 3 معالق لبن بودرة، ومعلقتين خميرة فورية، معانا كوبايتين مية دافية. انا مش عندي لبن اللي هو الطازج يا حبايبي، بستعمل لبن البودرة. ومعانا 8 كوبايات من الدقيق اللي هو كيلو. يلا ندخل على الطريقة. جبنا كيلو الدقيق، هنضيف له كوب الا ربع من الزيت. بسم الله. هنضيف 3 معالق لبن بودرة ومعلقتين خميرة فورية. هنضيف كيس البيكنج باودر. بسم الله. هنضيف كيسين فانيليا تديها ريحة. هنقلب كل المقادير دي في بعض. بسم الله. هنستخدم ايدينا عشان نعجن. هنستعمل مية دافية حبة حبة يا حبايبي، عشان ما نضمنش الدقيق بياخد مية ولا لأ. هما المقادير كوبايتين، بس احنا هنستخدم حبة حبة. ونبدأ في العجن. استخدمنا كوبايتين المية كلهم يا حبايبي. هنعجن فيه وهنرجع لكم. انا تاني يا حبايبي بعد ما خلصنا من العجن من العجينة. شايفين الجمال؟ شايفين ما شاء الله؟ عجناها كويس. ونسيت اقول لكم يا حبايبي، انا حطيت نص كوباية من السكر. يعني المقادير معانا كيلو من الدقيق، كوباية الا ربع من الزيت، نص كوباية سكر، معلقتين خميرة فورية، 3 معالق لبن بودرة، ذرة ملح، كيس بيكنج باودر. ادي المقادير يا حبايبي. عجناهم كويس، كوبايتين مية دافية لحد ما بيبقوا معانا العجينة هشة كده وجميلة. هتخمر وهنرجع لكم. رجعنا تاني يا حبايبي بعد ما العجينة عمالة اختمرت. شايفين الجمال؟ شايفين ما شاء الله يا حبايبي؟ شايفين الخمرة بتاعها ازاي؟ جميلة خالص وهشة. هنشتغل معاكم تقطيع يا حبايبي. بسم الله. نزل العجينة الأول. بسم الله. معانا كورة بالشكل ده. نفردها كده. جبنا معاكم الأول يا حبايبي نص كوب من اللبن عشان نعمل بيه الوش يا حبايبي. معانا 3 معالق من السكر و3 معالق من الدقيق. ده الحشو القرص. 3 معالق من السكر و3 معالق من الدقيق. ده الحشو اللي بنحشيه من جوه يا حبايبي. ومعانا هنا اللي في الوش معانا 3 معالق من السمسم و3 معالق من السكر. يلا ندخل على الطريقة يا حبايبي. هنجيب حتة عجينة بالشكل ده ونفردها كده. نجيب من الحشو اللي عاملينه مع بعض اللي هو 3 معالق من الدقيق و3 معالق من السكر. بسم الله. نعمل العجينة كده بحيث ما نخليش الحشو اللي دخلناه ما يطلعش بره.
بالشكل ده يا حبايبي. نجيب تاني معاكم. صغيرة يا حبيبي، نحاول ما نكبرهاش عشان هي بتكبر وحديها. نفردها كده بالشكل ده على المطبخ يا حبايبي. رخامة المطبخ نظيفة معانا. بسم الله. نجيب الحشو، نلم العجينة كده بحيث الحشو ما يخرجش بره العجينة بالشكل ده يا حبايبي. نضغط عليها كده. هنجيب يا حبايبي العجينة نضيفها في اللبن كده، وبعد كده هنضيفها في السمسم والسكر اللي عاملينه مع بعض، ونضغط كده يا حبايبي بالشكل ده. نديها ضغطة بسيطة هنا. شايفين يا حبايبي؟ نديها ضغطة بسيطة هنا ما شاء الله. بنضغطها وترجع تاني. هنعمل معاكم التانية بالشكل ده. هنضيفها في اللبن كده، هنضيفها في السكر والسمسم كده بالشكل ده. نحاول نصغرها عشان تبقى معانا جميلة. جربوا معايا يا حبايبي الطريقة دي، والله العظيم هتعجبكم خالص. هنعمل معاكم واحدة تاني. هنفردها معاكم كده. عجينة جميلة خالص وهشة وفي نفس الوقت طرية. هنجيب معلقة من الحشو اللي احنا عاملينه، اللي هو 3 معالق من الدقيق، 3 معالق من السكر. هتبقى معانا زي الملبن يا حبايبي. نحاول نقفلها كويس عشان الحشو ما يخرجش معانا بره. بالشكل ده. هنيجي ضايفينها في اللبن بالشكل ده، ضايفينها في السمسم. نضغط عليها كده بحيث السمسم ما يطلعش منيها بالشكل ده. شايفين الجمال يا حبايبي؟ هنضيفها في الصينيه اللي دهنينها زيت ونضغطها ضغطه بسيطه كده. هنعمل معكم واحده تاني. العجينه ما شاء الله عليها جميله خالص. هنضيف معلقه من الحشو اللي عاملينه ونقفل العجينه كويس بحيث ما يخرجش منها الحشو عشان ما تلزقش معانا في الصينيه. نضغط كده بالشكل ده. نحاول نلفها علشان تبقى مدوره. يا حبايبي هنضيفها في اللبن كده. بعد كده هضيفها في السمسم والسكر اللي احنا عاملينه مع بعض. 3 معالق من السمسم، 3 معالق من السكر بالشكل ده. هنضيفها في الصينيه، نضغط عليها ضغطه بسيطه كده يا حبايبي بحيث تبقى مدوره معانا وجميله. شايفين العرق اللي فيها؟ بدوسها لتحت بتطلع معايا لفوق ما شاء الله بالشكل ده يا حبيبي. هنكمل الكميه اللي معانا تحت العجين وهنرجع لكم. ورجعنا تاني يا حبايبي بعد ما قطعنا معاكم القرص اللي بالسكر وخمرت معانا بالشكل ده. ما نسيبهاش تخمر خالص يا حبايبي، يعني تبقى مستواها حلو كده بالشكل ده. شايفين يا حبايبي؟ شايفين ما شاء الله الكميه اللي جبتها معانا كيلو دقيق؟ شايفين ما شاء الله الكميه اللي جابها معانا كيلو دقيق يا حبايبي؟
حاجة بسيطة وسهلة وسريعة، ومخدتش معانا ساعة في خمورها وفي عجينها وفي كل ما ليها يا حبايبي. هدخلها الفرن سابق التسخين، بتاخد معانا ربع ساعة في الفرن. شايفين يا حبايبي الجمال؟ عايزينها في السمك ده يا حبايبي، ما نسيبهاش تخمر خالص. يعني بعد ما نقطعها تاخدش ربع ساعة معانا تخمير. نضيفها في فرن دافية، هتاخد معانا ربع ساعة في التخمير. هتستوي وهنرجع لكم يا حبايبي. شايفين الجمال؟ شايفين يا حبايبي ما شاء الله سمكها بقى ازاي في الفرن؟ شايفين رفعت معانا ازاي؟ شايفين ما شاء الله يا حبايبي؟ عشان العجينة ناجحة معانا، ناجحة وهشة العجينة معانا خالص. ما شاء الله رفعت خالص في الفرن. شايفين يا حبايبي السمك بتاعها؟ شايفين؟ ورجعنا تاني يا حبايبي بعد ما خلصنا من القرص بالسكر. شايفين الجمال يا حبايبي؟ شايفين يا حبايبي الجمال؟ من كيلو دقيقة عملت لنا الكمية دي. شايفين يا حبايبي ما شاء الله؟ لو عجبتكم الطريقة قولوا لي ايه رأيكم. شايفين يا حبايبي ما شاء الله؟ هوريها لكم من جوه عامل ازاي. بسم الله. شايفين ما شاء الله يا حبايبي؟ شايفين؟ شايفين السكر عامل ازاي من جوه؟ شايفين يا حبايبي؟ ما شاء الله جميلة خالص. شايفين؟ حاجة للفطار خفيفة وجميلة. لو عجبتكم الطريقة قولوا لي ايه رأيكم. لو عجبتكم يا حبايب الطريقة قولوا لي رأيكم واكتبوا لي في صندوق الوصف. ومع السلامة يا حبايب قلبي. ما تنسوش الاشتراك بالقناة والشير واللايك والضغط على الجرس. مع السلامة.